مخطوفة، ما راكش تشوف؟ مخطوفة؟ شكون اللي خطفك؟ الغول بولولو خطفها، انا خطفها يا ربي وندمت. شوف، روحوا قول لهم لو كان ما يعطونيش الشكاره ما يزيدوش يشوفوا طفله. بالعين. صاحبي، هاكم فهمتني من الاول راني فريتها. اسمح لي، هذا النرشانه هذه، هذا briquet briquet، هاك souvenir، وبالك تولي بلا شكاره، فهمت؟ شوف، اعطوني 5 دقائق برك ونولي. اسمك؟ فارس. فارس كيفاه؟ حول، ما كاش جديد، رانا نحاصرين المنطقة، كاش ما يكون جديد نتصلوا بكم. هيا حول. اسمعوا جماعة، الحالة ما راهيش تعجب. على بالنا، هيا قلنا واش صرا. لا، الطفلة اللي راهي داخل. قتلوها؟ لا، بعشر خطفوها. حتى انا ملي سمعت باللي خطفوها بغيت نسوسيدي، بصح معليش، راني تفاهمت معاهم باش يطلقوها. الحمد لله، واش تفاهمت معاهم؟ راهم حابين شكاره. شكاره؟ شحال؟ وحده، وقيله حابين هذاك البلوط نديروه الداخل في الشكاره، هذا مكان. شوف سي نوري، ما كان لا شكاره لا بلوط، فهمنا؟ كان والو. شوف، وروح ليهم الداخل، لتيهم بالهضره، احنا نجوهم من اللور ونصدموا عليهم ونحكموهم. دروك ما عندهم وين يهربوا، صاي فهمتوا؟ فهمناك، روح. صحة. خلاص فرات، عطاونا واش نحبوه. خلاص رانا فريناها لكم، دروك انا غادي نلهيكم بالهضره وهما غادي يجوا من الباب اللي من اللور ويحكموكم، هكذا نفروها والطفله ترجع لدارهم وانا نولي عند مولاي عاشور. ربي يا بنادم، من جبتو عليه؟ بس شوف، انت négociateur، انت مهبول، انت ادي عليه، ما نسحقش، ما نسحق والو. يا ربي يا ربي، ديرني السبيطار، عيط لل commissaire يجي يديني، خلاص ما قدرتش يا ربي. ما تقلقش، دوك نقول لهم يجبدوك، غير ما تقلقش. هيا.